السلام عليكم خياتي، صباح الخير صباح النور. معكم مطبخ ويويز الذهبي، جيتكم بالفيديو اللي وعدتكم به، وصفة المقروط الكوشة. كما وعدتكم، قلت لكم نخرج لكم مور الفيديو تاع القريوش. نشكركم بزاف بزاف قبل ما نبدا الفيديو على تعليقاتكم اللي خليتوها لي في ذاك الفيديو. ربي لا يحرمني منكم، انتوما اللي راكم مخليني معاكم. نقول صح ما نكذبش عليكم، نقول c'est pas la peine كمل نقول القناة ما راهيش تطلع، القناة راهي في التراجع. بصح والله يا خياتي كي نشوف هذاك تعليقات الشابين وتعليقات يطلعوا ال moral وهما اللي يخلوني استمر معكم ونقول لا لا نكمل مع خياتي العزاز، نكمل مع المبتدئات، نكمل اللي راهم حابين نديروا مشاريع في البيت وعلى لا لا يستفادوا مني ولو حاجة صغيرة صغيرة. الحاجة اللي تمشي لي نخدمها ونبارطاجيها معكم. البدات القريوش والمقروط. القريوش درتلكم البارح واليوم المقروط. بسم الله نبداو الوصفة. عندنا 3 كيلات تاع الدقيق متوسط fort. البنات شوفوا البنات، الكاس تاع ام وليد هو هذا. وشنو كاس تاع ام وليد؟ شغل تعمريه rasé ممسوح، وهذا bombé. هذا ما كان 3 كيسان تاع ام وليد rasé. هذا باك شوية عريض، درتو شوية bombé على خاطر نحب نخدم حاجة عريضة. 3 كيسان تاع ام وليد عمروهم rasé البنات، مقادير مضبوطة. دقيق متوسط fort، ماشي متوسط هذاك الرقيق اللي رايح للرطوبه، لا لا، هذاك اللي رايح الحروشيه، هذاك هو بالذات البنات. ما تنقصوا له والو. انا وريتكم déjà في التيك توك، وريتكم في ام ويويز جاي رايح الحروشيه، ماشي هذاك اللي رايح للرطوبه. هادي اولا. ثانيا تجيبوا la margarine. انا درت mélange الانواع، ديري واش تحبي، المهم انا درت بلا margarine. ال margarine تاعكم ذوبوها وخلوها تبرد. هنا جبنا 3 مغارف، جبنا الصغيرة وجبنا المتوسطة وجبنا الكبيرة تاع ال dessert وتاع القهوة وتاع الاكل، كل وحده واش نقيسوا بها. هذه تاع ال dessert نديروا بها السكر، مقادير مضبوطة، وهذه الصغيرة نديروا بها الملح، وهذيك الكبيرة نديروا بها الفرينة. هذا هو الميزان البنات، مقادير مضبوطة، ما تنقصي ما تزيدي. هذيك الصغيرة نجيبو نعمرو بها la levure. شوفوا شحال عمرنا، يعني كلش بالحسابات وكلش بالتنظيم وبالضبط البنات، ما تزيدوا منها ما تنقصوا منها باش يخرج لكم المقروط الكوشة on dirait طيبناه في الزيت. درنا النواشف خلطناهم، وهنا نسيت المغرفه تاع la vanille. مغرفه تاع la vanille هذيك تاع ال dessert اللي ديروها، هذيك هي البنات، خاطر la vanille تحمر. هذيك la margarine تاعنا بعد ما بردت ذوبناها وخليناها بردت، جبنا هذاك الكاس اللي قسنا به عمروه وخلوه deux doigts، كملوها بالزيت حتى وندفق لكم على دقيق. راهو واضح، الصورة راهي واضحة البنات، تبعوا بالتفصيل. كاين بزاف يتبعوا المقادير تاوعي، يتبعوا الطريقة ونجحوا في هذا المقروط، على خاطر هذا المقروط كاين بزاف اللي يخاف منه، وكاين بزاف يقولوا لي تاع الكوشة ماشي شباب، تاع bien sûr تاع المقلي هو الحقاني، بصح كي تخدمي هذا bien والله يا خياتي on dirait طاب في الكوشة. تعسلوه bien comme il faut، تتبعوا كامل les astuces، راح تنجحوا باذن الرحمن، تولوا تعتمدوا عليه surtout في المشاريع. هذا يجيك pratique، يجيك ساهل par rapport على تاع المقله. انا نخدمو هذا يمشي لي ويخرج لي الشباب يا البنات. ومن بعد هذه النقطة جينا النقطة هذه، ولا وجدتوه يومين 3 ايام، كيما تكون عندكم خدمة وديروا تحضيرات مسبقة، تقدري توجديه حتى سمانه 15 يوم، à condition لازم يقعد في ال frigidaire. C'est pas la peine تبسيه، juste تخلطيه ديريه داخل بيدون وغلقي عليه وخليه في الفريجيدير سمانه 3 ايام 4 ايام 5 ايام 15 يوم، انت الوقت تاعك باش حبيتي. ولا درتي كيما درت انايا، كنت يعني الطلبيه كانت urgence، خدمتو ليه ليه ووسيتو ليه ليه، معناتها لازم عليا نبسو واحد 10 دقائق وانا نبسس فيه obligé، ولا كنتي في وقت ضيق، خاطر انا بسستو عاود قلت القريوش وعاود وليت المقروض. هنا نروحوا للكاوكاو. للكاوكاو البنات ننصحكم الكاوكاو اللي ديروه داخل la farce تاع المقروط لازم تحمسوه، على خاطر في الطياب ماشي كيما الكاطو البنات، ماشي كيف كيف. حمسوه، و surtout لازم له حلوة التوك ما تخافوش، ولا زدتوا له الجلجل المرحي البنات تخرج out البنات، تخرج بزاف fort. المهم حمسوا الكاوكاو تاعكم ولا واسمو la farce، ديروا واش تحبوا، خاطر تاع الكوشة ماشي تاع القليان، تاع الكوشة ديري واش تحبي اللي يخرج عليك، ديري حلوة الترك، الجلجلان المرحي، الكاوكاو تاع الكوشة ماهوش كيما القليان، ديروا واش تحبوا. الكيله درنا 3 كيلات هذيك الصغيرة شتوها، درنا même pas نص كيله تاع السكر. علاش البنات؟ خاطر نعسلو على بها. كاين بزاف اللي عندهم الحشو، ال problème في الحشو يجيهم يابس، surtout في المقروط كي راح يطيب في الكوشة. نقصوا السكر، درنا 3 كيلات كاوكاو محمص مع même pas نص كيله تاع سكر. هذيك السكر درناها في حفنة، درنا له شوية ليدام وشوية قرفه، ورشيناه قبل بالمزهر، ومن بعد خلطناه. ما تعجنوش، خلطوه غير بصبعتيكم وديروه de côté البنات. هذا تاع la farce تاع كيما نقولوا تاع même تاع الشارك نديروها كبسة كي تكون la quantité كبيرة، حاجة واحدة اخرى البنات. هكذا البنات، ما تعجنوش، ديروه de côté وشوية مشمخ زيادة، تعاودوا تولوا ليه تلقاوه نشف على خاطر راهو كاوكاو. نعاودوا نولوا المقروط تاعنا، خليناه ريح. دوكا نجيبو نوجدو الماء والمزهر، هذاك الشويه الاولاني مزهر، ومن بعد كملتو بالماء. درنا كيله تاع الماء والمزهر. قبل ما نفرغ الماء تاعي لازم نفتح الدقيق تاعي، لازم تفتحوه، ما تشمخوش directement، surtout لا كنتو بيتوه في فريجيدار، لازم تفتحوه باش تروحوا ديروا الماء والمزهر. دائما ولفت لكم كي تفرغوا هذيك الكيله دائما تخلوه ثلث، هذاك الثلث نمشيو بالعقل، نقدروا نكملوه في كل حاجة اللي فيها قيس، دائما ديروا هكايا. هذاك الثلث خلوه، تقدروا تزيدوه تقدروا لا لا، انا درتوه خليت منه غير شوية. هنا ما تعجنوش، لمو غير بصبعتيكم. ماذا بكم ديروا كيما هذه، كيما حاجة تكون غامقه، بسينه عامقه، هذه عامقه، باش ما ديروش حاجة مفتوحة. هذه تعاونكم باش المقروط تاعكم يتلمى في جملة في بلاصة واحدة. ننصحكم البنات ديروا حاجة مغلوقه هكا كيما هذه، ودوروا غير بصبعتكم حتى يتلمى وحده يا البنات. كي تشوفوه يتلمى حبسوا، ومن بعد تيك نوريكم كيفاش يجي الماء والمزهر هذاك. وشتوه شوية هذاك الماء تاع المزهر، يخلوه هكاك وخلوه واحد ربع ساعة ولا 20 دقيقة ما بين نوجدوا الحشو تاعنا، ندوروه نديرو نوزنوه. الحشو تاعنا راح نوزنوه 18 غرام حتى ل 20 غرام، والحبه 45 غرام. شوفوا البنات الحشو ما ديباسيوش 20، 18، 16، 15. alors لا التمر ديروا 10 غرامات، 12 غرام، ماشي كيف كيف. التمر ينتفخ كي شغل التمر البنات، بالك ديباسيو 15 غرام، 12، 13 غرام، pas plus. بصح الكاوكاو ديروا 18، 19 حتى ل 20. وشوف الحبة تاعك كي تكون تخدمي. انا حكاية حبيبه درت لهم 20، شغل يخرج لي سما 18، c'est le meilleur. الكاوكاوه والتمر ديروا 12، 13، خاطر الكاوكاو ينتفخ البنات، ماشي كيف كيف، لازم يكون عنده l'espace وين ينتفخ في الكوشة. ديروا حساباتكم، الكاوكاو والتمر ماشي كيف، هذه بين قوسين اللي حدير بالتمر. ومن بعد راني وجدت الكاوكاو تاعي، نوزنو نحطو de côté. نعاود نولو الحشو تاعنا، نلقاوه البنات شرب après un quart d'heure، ربع ساعه، 20 دقيقه، نلقاوه شرب. هذاك شوية الماء اللي خليته نزيده له، وكيما نهار تاع اليوم زدت له شويه، يتسمى هذا دقيق يشرب، زدت له شوية. تشوفوه كي تكونوا تلموه تعرفوه يجي مش على بالكم بلي يكون يجي مشمخ بزاف، كي تروحوا ديروا الطابع ما يشدش روحو، ما يشدش la forme. يتسمى الكيله تاع الماء والمزهر درناها وزدت شوية من داك البنات، يبقى لي شوية على حسب النوعية تاع الدقيق. تشوفي انت la texture في يدك، لازم يجي مشي مشمخ و même temps حاكم روحو. هنا البنات راني نعمر، راني ندير les boulettes تاع la pâte هكذا ندير البنات. انا كان عندي قريوش ولا مقروط، يعني مشيت فيهم ضربه واحده، خدمت المقروط خدمت القريوش ضربه واحده. الفيديو الجاي باذن الرحمن ندير لكم فيديو بالتسلسل كيفاش كنت نخدم في هذه الطلبيه، ماشي حتى نخدم المقروط باش نروح القريوش، لا لا، القريوش والمقروط ضربه واحدة. الزبونه قالت لي ديري لي حاجة معسله، قريوش والمقروط، صافي جاوني bien. كي تكون عندي خدمة كيما هذه يمشوا عليها جيه، يتسمى كي ندخل الكوزينة نبدا الطلبيه تاعي نبداها في وقت واحد ونكملها في وقت واحد، كاين ترتيب البنات. هذا ما كان. الفيديو اللي جاي ان شاء الله راح ندير لكم التسلسل في الخدمة تاعي في الطلبيه هذه. البنات كملتهم كامل، راني درتهم des boules، على بالي à peu près شحال راح تكون الحبه، ومن بعد نبدا نوزن باش نشد الحبة تاعي كيف كيف. هذو مليح كي توزنوهم 45 غرام يا البنات، 45 غرام يجوا شابين. درتهم 40 يجوا ماشي شابين بزاف، 45 c'est le meilleur. 50 ما جربتش 50، mais 45 كاش نهار نجرب 50 ونشوف. 45 هما اللي يعجبوني، 40 ما عجبونيش. وخدمتهم كامل وزنتهم كامل 45. الحشو نعاود نقول لكم، ولا درتو التمر ما ديباسيوش 12، 13، خاطر خلوا لي تسعون ينتفخ في الكوشة، يسمى كيما نقولوا يطيب، يزيد ال volume تاعو. والكاوكاو لا لا، 20 غرام، 18، 19. 16. هذا ما كان، يعني نقول لكم les détails باش ما تطيحوش في الغلطة. هذا المبتدئات اللي ماشي مفططه الطيب في التمر والكاوكاو ماشي كيف كيف. هنا وزنتهم كامل، عطيت لكم كامل الاسرار البنات، عطيت لكم كامل les astuces اللي نخدم بهم. والفيديو الجاي ان شاء الله ننظم لكم الخدمة تاعي كيفاش تكون منظمة، كي تكون عندي خدمة تاع المعسلات كيفاش، وكي تكون عندي خدمة تاع الصابلي البنات كيفاش. هي دائما نقول لكم l'expérience هي اللي تخليك تمشي t'avancer في الخدمة تاعك. جبت هذا الطابع يعني بزاف شباب، بزاف هايل، نخدم به بزاف البنات. دوكا كاينين بصح ماشي هذا شوية قديم، كاين جدد تاع دوكا شغل باش يعاود يولي يخدم لك لازم لك البنات كي تشوفوهم جدد مع الاول تجيكم شوية تلصق تجيكم، بصح une fois والف في الزيت et tout خلاص يولي يخدم très bien. بصح تاع هذو الايامات شوية مش كيما هادو، يعني كاين 3، كاين ثلاث سومات، كاين le plus cher، le moyen، le moins cher. ال moins cher والله ما على بالي. en tout cas كاين كل سومه. حبيت برك نقول لكم كي تروحوا تشرو جيبوا هذاك اللي مليح فيهم، هذاك اللي باش يعاونكم على الخدمة تاعكم. ماشي غالي، ماشي بزاف la différence بيناتهم، عفوا ماشي la différence بزاف بيناتهم، بصح جيبوا هذاك الشباب خير باش يعاونكم في الخدمه، surtout طلبيات. راني نخدم هكا. شوفوا البنات، لو كان نديروا الماء زيادة بزاف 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 ما يحكمش la forme تاعو، يطيح لك، ولا درتيه ناشف يشقق لك. معناتها السيد شوفي الفيديو تاعي كيفاش راهو يمشي وطبقي. كاين بزاف اللي داروا كيما انايا ونجحوا فيه. اطيبوا البنات، يطيب ليه ليه. انا درتو غير في الكوشة هذيك الصغيرة تاع هذه السنيوه برك، puisque حبيبات برك غير الكوشة هذيك قدامي، ما شعلتش لا four سعادة لا هذاك الكبير، خاطر ال four سعادة كي تكون عندي طلبيات كبير نطيب فيه البنات المقروط عادي، ال four سعادة يطيب. اطيبوا يا البنات، قبل ما طيبوه لازم ديروا له هكايا بال cure-dent، ومن بعد كي ديروه يطيب كي 3 دقائق مانيين تاع طيابو دخلوه في الكوشة شعله مليح باش ما يصرالوش ال choc، ومن بعد نقصي له 180 درجه. انا طلعت، هو كاين زوج درجات، انا طلعته للدرجة الفوقانيه، شعلت له من تحت 25 دقيقة. طاب عقلوا البنات، هذا راه كل بقلاوه لازم يطيب لنا بالعقل حتى لداخل، ماشي نطيبو من التحت ونطيبو من الفوق، الداخل يقعد خضر. 25 دقيقة 180 درجه طاب لي من التحت، ومن بعد هبطوا الدرج الاولاني، طفيت له من التحت وشعلت له من الفوق، بدا يتحمر غير بالعقل. بالك وتكثروا له la vanille بزاف، خاطر la vanille راح تحمره لك ليه ليه والداخل ما يطيبلكش. تبعوا مقادير كيما راهي البنات. هنا خلاص راح نقطع لكم حبه، قطعتها في ال live، قطعتها لهم وخليتها لهم خاطر ما نقدرش نزيد نكسر بزاف. راح نكسر لكم هنا حبه تشوفوها خرج يا البنات، خرج بزاف، باش نقول لكم بزاف بزاف الشباب، بزاف هايل. يعني وريتكم في بداية الفيديو كيفاش جا مبسس on dirait طاب في الكوشة. ان شاء الله ما نكون ما نسيت والو، ان شاء الله نكون ها هي نعم بالي راهي من الاول. ها هي البنات، راح نوريها لكم كيفاش طابت. هذه خليت هذه محلول شغل كسرتها، شغل فتحتها في ال live، هاني وريت لكم. ما حبيتش نزيد واحدة اخرى خاطر عندي سوا سوا برك. جا على القلب معسل الله الله، العسيله تاعو يقعد 3 سوايع 4 سوايع، العسيله ما تكونش رقيقه، ما تكونش كيما البقلاوه لا لا، وما تكونش كيما العسل تاع اللي نطيبوه في الزيت. ان شاء الله نكون كفيت وفيت، وان شاء الله لحقتكم بكلش. ما تنساونيش بالدعم، ونشكركم بزاف بزاف، ونتلاقى في الفيديو الجاي. الى اللقاء البنات.